السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في حلقه جديده من سلسله عندي مشكل. المشكل اللي عندي هذا الاسبوع امتحانات البكالوريا قربوا ومازال ما وجدت والو. البكالوريا هي اجمل مرحله دراسيه كنعيشوا في حياتنا، وفي نفس الوقت هي اصعب مرحله دراسيه كتحكم في المسار ديال حياتنا. النجاح فيها كيعني الكثير، واقل حاجه كيعني انه غيفتح لك افاق باش تكمل قرايتك او باش تدوز المباريات ديال التوظيف اللي كتكون مطلوبه فيهم البكالوريا. والفشل فيها كيعني الكثير، واقل حاجه كيعني انك غتكون صدمتي والديك اللي كيتعذبوا على ودك وكيصيروا منك شي نتيجه. ولكن بين النجاح وبين الفشل كاين امتحان نهايه السنه. هذا الامتحان اللي كل واحد وكيفاش كيتعامل معاه وكل واحد وكيفاش كيشوفه. وهنا يمكننا نهضروا على جوج انواع ديال التلاميذ. النوع الاول اللي كيوجد الامتحان من البدايه ديال السنه وكيدخل لجميع المواد، وكل نهار كيدوز كيحس بان الامتحان النهائي قرب. والنوع الثاني اللي كيدوز العام كله تفليه، وملي كتهضر معاه على الامتحانات كيقول لك اللي بغى يربح العام مازال طويل. اما النوع الثاني ملي كيوصل شهر مايو وشهر يونيو عاد كتبان ليه في انه يلعب كارطه، في العلاقات العاطفيه، في انه يمشي للبحر، في انه يسافر، وحتى كيبقى اسبوع الامتحان النهائي عاد كتطفى عليه الشمعه. وهنا كيكون مخير بين جوج الحوايج، اما انه غادي يقمر على الدروس يعني يحفظ حاجه وغيخلي حاجه، واما انه غادي يشوف شي طريقه من طرق ديال الغش. والمثال العربي كيقول عند الامتحان يعز الطالب او يهان. يعز اذا كان من النوع الاول، حيت مجرد ما كتحط قدامه الورقه ديال الامتحان كيتحنى عليها ما كيهز راسو حتى كيسالي. يهان اذا كان من النوع الثاني، حيت فاش كتحط قدامه الورقه ديال الامتحان كيبقى غير كيدور في راسو، كيولي هو اللي كيراقب المراقبين ماشي هما اللي كيراقبوه. ولكن اللي اكيد منه ان جميع التلاميذ كيتمناو ينجحوا، سواء كانوا من النوع الاول او النوع الثاني. هذاك الشيء علاش في فقرات بغيت نقول لك غادي نحاولوا اننا نعطيو منهجيه اللي تكون عامه، يعني منهجيه اللي يخدم بها النوع الاول والنوع الثاني. خليكم معنا. ملي كنكونوا كنهضروا على الاستعداد لامتحانات البكالوريا، فاحنا هنا كنهضروا على معادله مكونه من 4 اجزاء: العامل النفسي، العامل الزمني، الكم والكيف. ونبداو مع اول عامل اللي هو العامل النفسي. وهنا نبغي نقول لك 3 الحوايج. اول حاجه تفائل بالخير وحسن الظن بالله، ودير في بالك بانه الا خدمتي والا بريباريتي ودرتي مجهود غتجيبها. ثاني حاجه انك تزود بحافز نفسي. هذا الحافز النفسي اللي كيختلف من شخص لاخر، يعني كاين اللي باغي ينجح باش يكون راضي على راسو، وكاين اللي باغي ينجح باش يكون والديه راضيين عليه، كاين اللي باغي ينجح باش يضمن المستقبل ديالو. المهم قلب على اي حاجه او اي حافز اللي موتيفيك ويخليك انك تصبر على المجهود اللي غتبذل. وثالث حاجه على مستوى العامل النفسي انك خصك تخوي راسك من اي حاجه اللي تقدر تشتت التركيز ديالك. حيت نهار الامتحان ما غينفعك لا رونالدو لا ميسي لا واتساب ولا صحابك، غتكون انت والورقه ديال الامتحان. اما الجزء الثاني من هذه المعادله فهو العامل الزمني، يعني شحال باقي لك من نهار الامتحان وكيفاش تقدر تستغل هذا الوقت. وهنا نبغي نقول لك 3 الحوايج. اول حاجه نبغي نقول لك انك خصك تبدا البريباراسيون من دابا وما تبقاش تاجل، حيت ملي كتاجل كتكون بحال شي فرقه ديال الكره لعبها 90 دقيقه وهما ناعسين حتى كيوصل الوقت البدل الضائع عاد كيبغيو يماركيو. ثاني حاجه نبغي نقول لك انك خصك دير بلون الوقت اللي باقي لك وتقسمو على حساب المواد اللي عندك، وكل ماده دير امتاش غتبداها وامتاش غتساليها، وبين ماده وماده دير وقت اللي ترتاح فيه اللي تهرس فيه الروتين ديال القرايه. وثالث حاجه اللي خصك تعرف ان افضل الاوقات ديال البريباراسيون هي الصباح بكري، لان الدماغ ديال الانسان كيكون بحال شي صفحه بيضاء، وبالتالي فكتكون القدره كبيره على الاستيعاب اكثر من اي وقت. وبالنسبه للجزء الثالث من هذه المعادله فهو الكم، يعني شحال من ماده عندك في الامتحان والطبيعه ديال هذه المواد. وهنا نبغي نقول لك غير 2 الحوايج. اول حاجه حاول انك تبدا بالمواد اللي كتجيك سهله، حيت ملي غادي تقدر انك تحيدهم عليك غادي تحس بالثقه بالنفس وغادي تزيد تحفزك انك تبذل مجهود اكثر. وثاني حاجه حاول انك تبدا بالمواد اللي محتاجه للفهم قبل من المواد اللي محتاجه للحفظ. وفي جميع الحالات كتبقى لك الحريه الكامله تختار باش تبدا على حساب راحتك وعلى حساب الطاقه الاستيعابيه ديال دماغك. اما الجزء الرابع والمهم من هذه المعادله اللي هو الكيف، يعني المنهجيه اللي غتبريباري بها الامتحان. وهنا خصك دير في بالك بان اي ماده سواء كانت ادبيه او علميه محتاجه على الاقل انها تقرا 3 المرات. القراءه الاولى اللي هي مرحله الاستئناس، بحيث انك كتساعد الدماغ ديالك انه يستانس على المصطلحات والمعلومات اللي اول مره كيعرفها. اما القراءه الثانيه فهي مرحله الانتقاء، بحيث اننا في هذه المرحله ملي كنعاودوا نقراو المره الثانيه
ضروري كيخص يكون عندنا ستيلو اولا قلم في يدينا باش كنسطروا على جميع المعلومات اللي كتبان لنا مهمه. بالنسبه للقراءه الثالثه فهي مرحله التلخيص، بحيث اننا في هذه المرحله كنحاولوا اننا نلخصوا جميع المعلومات اللي سطرنا عليهم في المرحله الثانيه ونديروهم عن طريق شامل اللي كيكون فيها المحور الرئيسي، المحور الثانوي، المحور الفرعي والتنازل، وتحت كل محور كدير تلخيص، وبالتالي كتكون ساعدتي الدماغ ديالك اولا برمجتيه على الخريطه الذهنيه اللي بمجرد ما كيتحط السؤال في الامتحان كتصور لك اولا كتخيل لك هذه الخريطه. سيادنا حلقة اليوم سالات، واخر رسالة نبغي نوجه لكم حاولوا انكم تحسبوا الامور بطريقة صحيحة، اللهم تمرة ديال شهر ولا غادي تكونوا ضيعتوا عام من العمر. المهم ديروا اللي في جهدكم والكمال على الله. السلام عليكم.